السلام عليكم يا شباب، معكم عبد الرحمن من قناة عبدو جيمنج، وعدت إليكم بفيديو جديد. قبل البداية لا تنسى الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم، والدعاء لأخواننا في فلسطين بالنصر القريب والعافية إن شاء الله، واللهم كن في عونهم. أخي المشاهد، إذا كنت جديدا في القناة مرحبا بك من حيثما كنت، ولا تبخل مجهوداتي بالنزول والضغط على اشتراك واللايك والتأكد من تفعيل الجرس ليصلك كل جديد. أظن أنك أخي العزيز رأيت الصورة مصغرة ولاحظت العنوان الخاص بالفيديو، هذا يعني أنك أخذت فكرة عامة عن هذا الفيديو. سوف نتطرق أخي العزيز في هذا الفيديو عن هاتفين للألعاب، وسوف نعمل مراجعة سواء في الثمن أو في مواصفات الهاتف، وسوف نجرب بعض الألعاب فيهم سواء كانت قوية أو متوسطة. فملاحظة أخي، قم بمشاهدة الفيديو من البداية حتى النهاية لكي تفهم كل شيء وتخرج سعيدا من الفيديو. وبدون الإطالة عليكم، يلا انجوي. الهاتف الأول الذي اخترته لك عزيزي المشاهد من شركة شاومي، الشركة الصينية، والهاتف الأخير الذي أصدرته في مارس 2023 باسم ريدمي نوت 12. تأتي في علبته غلاف شفاف لحماية الظهر كما ترى في الفيديو، ويأتي كذلك كابل من نوع تايب سي كما ترى في الفيديوهين، ويأتي كذلك العلبة الشاحن 33 واط، علبة جبارة تشحن لك الهاتف من الصفر حتى المئة في ساعة وعشر دقائق أو ساعة وأربعة وعشرون دقيقة. ويحتوي هذا الهاتف الأربعة ألوان: اللون الأكحل والأخضر والأزرق السماوي، وإضافة إلى اللون الأبيض. هنا تكلمنا عن ماذا يوجد داخل العلبة والألوان المتوفرة في الجهاز. سوف نذهب لنتكلم عن المواصفات الخارجية، وثم نذهب للتكلم عن المواصفات الداخلية. بعدما ما تكلمنا عزيزي المشاهد عن ماذا يوجد داخل علبة الجهاز، سوف نتكلم عن المواصفات الخارجية التي يحتويها الجهاز. أول شيء، طول الجهاز 165.7 ملم، والعرض 76 ملم. بالنسبة إلى سمك 7.9 ملم، سمك جيد ومتوسط. وزن الجهاز يتراوح من 183 إلى 188 جرام. هذه المعلومات أتيت بها من جوجل كروم. كما نرى في مقدمة الهاتف، يأتي بكاميرا أمامية دقتها 13 ميجا بكسل، ومن الخلف يأتي بثلاث كاميرات: الكاميرا الأساسية 50 ميجا بكسل، والكاميرا الثانية المساعدة 8 ميجا بكسل، والكاميرا الصغيرة التي تدعى ماكرو ب2 ميجا بكسل، ويأتي بفلاشة واحدة. وسوف أترككم ببعض الصور صورتها بالكاميرا الخلفية، وليس لدي صور صورتها بالكاميرا الأمامية، ونتأسف. ويلا فرجة ممتعة للجميع. يا عبد الرحمن من قناة عبدو جيمنج، لقد نسيت شيء قبل الذهاب للمواصفات الداخلية. كم سعة بطارية الجهاز؟ إن المتابعين يطالبون بذلك. نعم، شكرا لتذكيري، لقد نسيت هذا الشيء. يا شباب، سعة بطارية هذا الجهاز تصل إلى 5000 ملي أمبير. بطارية نقول عليها متوسطة حسب استعمالك للجهاز. إذا كانت استعمالاتك بسيطة مثل تيك توك انستغرام، سوف توفر معك البطارية يوم أو يوم ونصف. إذا كانت استعمالاتك للألعاب، سوف توفر لك 20 ساعة من المئة حتى الصفر، أو 16 ساعة حسب اللعبة التي تلعبها. وهذا كل شيء، ويلا نذهب للمواصفات الداخلية. بعدما تحدثنا عزيزي المشاهد عن المواصفات الخارجية للهاتف، سوف نتحدث عن المواصفات الداخلية لهذا الهاتف. أول مواصفات الداخلية هو أن الهاتف يأتي بثلاثة نسخ: النسخة الأولى 4 جيجا رام و64 في التخزين، النسخة الثانية 6 جيجا رام و128 في التخزين، والنسخة الأخيرة 8 جيجا رام و256 في التخزين. والنسخة المتوفرة بكثرة في الجزائر هي النسختين 6 جيجا رام و8 جيجا رام، وتختلف كل نسخة
حسب في المعالج. وهناك نسخة تجد فيها معالج سناب دراجون 665، وهناك نسخة تجد فيها سناب دراجون 685. هنا عزيزي المشاهد تحدثنا عن النسخ الموجودة في الهاتف، سوف نتحدث عن المواصفات الداخلية والإضافية لهذا الهاتف، ويلا بينا. الهاتف عزيزي المشاهد يأتي ببصمة مثالية، يعني بعد النقر مباشرة سوف يفتح معك الهاتف وكما ترى أمامك في الفيديو. ويأتي كذلك بتصميم احترافي تعودنا من شركة شاومي. هذا التصميم يأتي بحواف صغيرة، هذا من يمكن لك اللعب فيه بأريحية وبشكل ممتع وبدون ملل. ويأتي كذلك بشاشة أموليد وشاشة فيل اتش دي كما ترى في الفيديو. ويأتي كذلك بالسرعة في التنقل 120 هرتز، يعني 120 fps. ويأتي كذلك درجة السطوع ب 1200 nATC، يعني درجة مثالية وجيدة. ويأتي الهاتف كذلك بالتحديث الأخير من شركة شاومي، وهو تحديث ME 14 جلوبال فيرسيون 14.0.14. ويأتي كذلك بالأندرويد الأخير وهو أندرويد 13، وأظن أن هنالك في المستقبل تحديثات لأندرويد 14 إن شاء الله، لأن الهاتف صدر في الأواني الأخيرة من 2023. لقد انتهينا من فقرة المواصفات الداخلية، سوف نذهب إلى فقرة تجربة الألعاب في هذا الهاتف، سواء ألعاب قوية أو متوسطة، ويلا ليتس جو. اللعبة الأولى التي نجربها في هذا الجهاز هي لعبة اي فوتبول 2024 أو لعبة بيس موبايل 2024 بصيغة أخرى، اللعبة الأسطورية لكرة القدم. كما ترى عزيزي المشاهد اللعبة تشتغل في هذا الجهاز برسومات عالية وبإطارات عالية، يعني 60 FPS كما ترى في المربع الصغير من جهة اليسار. وعزيزي المشاهد الكلمة الأخيرة لهذه اللعبة أنها تشتغل اشتغال أسطوري وبتجربة مثالية، فادعوا لي ويلا نذهب لتجربة اللعبة الثانية، ويلا ليتس جو. اللعبة الثانية التي نجربها في هذا الجهاز هي لعبة حربية باسم لوست لايت، اللعبة الشهيرة والتي يشغلها الجهاز برسومات متوسطة، لكن هذه الرسومات المتوسطة ممتازة ويشغل اللعبة الجهاز بسلاسة جد جيدة. ومن لا يعرف هذه اللعبة هي لعبة كونسول، مثال كانت في الاكس بوكس 360 واصبحت متوفرة على الاندرويد والاي او اس في عام 2022. وشرحت شرح بسيط عن هذه اللعبة وتجربتي في الجهاز لهذه اللعبة، تجربة مثالية وجد جيدة، وادعوا لي ويلا نذهب للعبة الثالثة، ويلا ليتس جو. اللعبة الثالثة التي نجربها في هذا الجهاز هي لعبة سباق باسم كار اكس ستريت، يصل حجمها إلى 2 جيجا بايت أو 3 جيجا بايت. تقييمي لسلاسة هذه اللعبة في هذا الجهاز هو 6 من 10 أو 5 من 10، لأن هذه اللعبة تشتغل هذا الجهاز بثقل بعض الشيء، ليست بسلاسة تامة. والجهاز يشغل اللعبة برسومات متوسطة، يعني 3 3 3 4 كما ترى في المربع الذي يوجد في اليسار من الفيديو. وهذا كل شيء، ويلا نذهب إلى اللعبة الرابعة وادعوا لي ويلا ليتس جو. اللعبة الرابعة عزيزي المشاهد من نوع باتل رويال باسم ببجي موبايل، اللعبة الشهيرة تشتغل على هذا الجهاز ب30 فريم وبالرسومات المتوسطة. تجربتي لهذه اللعبة تجربة مثالية، وأن هذه اللعبة معي في الجهاز، وهذا الجهاز الذي أستعمله في الوقت الحالي. تقييمي لسلاسة هذه اللعبة على هذا الجهاز هو 8 من 10 أو 7.5 من 10، وهذا هو تقييمي. ويلا نذهب للعبة الخامسة والأخيرة، ويلا ليتس جو. اللعبة الأخيرة التي نجربها أخي المشاهد في هذا الجهاز هي لعبة باتل أرويال باسم لعبة فري فاير، الذي معظمكم لقد جربها. هذا الجهاز هذه اللعبة بسلاسة جد جيدة وبالرسومات العالية وبالفريمات العالية. تقييمي لسلاسة هذه اللعبة في هذا الجهاز هي 20 على 20 أو 10 على 10. ولقد انتهينا من فقرة مواصفات هذا الهاتف من شركة شاومي، هاتف ريدمي نوت 12، وسوف نذهب للهاتف الثاني، ويلا ليتس جو.
عزيزي المشاهد، هنا نسكت قليلا تقديرا لهذا الهاتف الثاني الذي أحضرته لك عزيزي المشاهد من شركة آسوس. الهاتف باسم آسوس روك فون 6 دي. هذا الهاتف وحش الألعاب أو دبابة الألعاب. المواصفات التي تأتي فيه مواصفات خارقة للعادة وجبارة، يعني لا داعي أن نعمل عليه مراجعة للألعاب، ليس كالهاتف الأول. المواصفات الداخلية: يأتي بالشاشة 6.78 بوصة وبسرعة الشاشة 165 هرتز ونوع الشاشة أموليد. الذاكرة الداخلية أو المساحة 256 جيجا بايت. الرام حوالي 12 أو 16 جيجا بايت. الكاميرات الخلفية 50 ميجا بكسل أو الكاميرا الثانية 13 ميجا بكسل، والكاميرا الأخيرة والصغيرة التي تدعى ماكرو ب5 ميجا بكسل. المعالج يأتي باسم ميداتيك 9000 بلس، معالج أسطوري، وإن لم تصدقني فاذهب وابحث عنه على اليوتيوب. البطارية تأتي بسعة 6000 ملي أمبير، بطارية ضخمة. بالنسبة لشاحن الهاتف يأتي ب 65 واط، شاحن أسطوري وجبارة. وقبل الهاتف كابل تايب سي. غلاف الجهاز الذي يحمي الظهر يأتي غلاف بلاستيكي من تصميم أسطوري يا عزيزي المشاهد. وهذا كل شيء، ويلا نذهب للمواصفات الخارجية. قبل الذهاب إلى المواصفات الخارجية عزيزي المشاهد، انزل واعمل اشتراك وتأكد من تفعيل الجرس والضغط على زر اللايك فضلا وليس أمرا. ويلا نذهب للمواصفات الخارجية. نذهب إلى المواصفات الخارجية. أولا، طول الجهاز 173 ملم، العرض 77 ملم، السمك 10.4 ملم، سمك ممتاز. وزن الجهاز 239 جرام، وزن ثقيل بعض الشيء. خامات التصنيع: الإطار الجانبي للهاتف مصنوع من الألمنيوم مع ظهر من الزجاج خوريليا جلاس 3. قبل أن نذهب إلى فقرة كم ثمنين هذا الجهاز الذي تطرأنا عليهم في هذا الفيديو، لقد نسيت 3 مواصفات لهذا الجهاز. أولها دقة شاشة الهاتف تأتي بفول اتش دي، وثانيتها سطوح أو أقصى السطوح تأتي ب 1200 شمعة. وثالثها الجهاز يدعم 4 شبكات، الشبكة الأولى 2 جيجا، والثانية 3 جيجا، والثالثة 4 جيجا، وإضافة إلى الأخيرة 5 جيجا NFC. وهذا كل شيء. ويلا نذهب عزيزي المشاهد لآخر فقرة. كم ثمن الهاتفين الذي رأيناهما في هذا الفيديو في دولة الجزائر وكذلك بالدولار؟ ويلا بينا. سعر الهاتف الأول من شركة شاومي باسم ريدمي نوت 12 بالدولار حوالي 200 دولار أو 204 دولار، وفي بلد الجزائر راه يدور خوتي في 3 ملايين و400 و3 ملايين و500. وكاين نسخة ستارة 128 راه يدور 3 ملايين و200 ولا 3 ملايين و300. وهذا كل شيء. ويلا نذهب للهاتف الثاني من شركة آسوس باسم آسوس روغ فون 6 دي. ثمن الهاتف الثاني من شركة آسوس باسم آسوس روغ فون 6 دي بالدولار حوالي 600 دولار أو 599 دولار، وفي بلد الجزائر راه يدور خوتي في 14 مليون و12 مليون. يعني هذا الهاتف راه غير الأغنياء خوتي، سما اللي عنده دراهم بيزنس شريك اللي يعرف بيزنس من ينافيقي يشري هذا التليفون. ولقد وصلنا عزيزي المشاهد لنهاية الفيديو، فإذا وصلت لهذه النقطة فأشكرك من قلبي، ولا تبخلني بالنزول والضغط على زر اللايك والاشتراك والتأكد من تفعيل الجرس. وإذا أعجبك هذا المحتوى فما عليك الكتابة في التعليقات، وسوف أجيب على كل التعليقات إن شاء الله. دمتم في رعاية الله، ويلا بيس.